هذا يا ستي شفت لك حالي اني قاعد على كومة طحين، كومة هالطحين كل ما تكبر كل ما انا بصغر بالعمر وبحلى، هي تكبر وانا اصغر واحلى، هي تكبر وانا اصغر واحلى. هي بتكبر وانت بتصغر وبتحلى. ايوه حبيبي، هذا المنام ما له غير تفسير واحد. شو بك احتديتي هيك؟ كله منام. يو قال يعني ما بتعرف يا بعدي ما. شو اللي بدي اعرفه؟ منام. هذا يا سيدي انت طامر لك شي طميره ومدكن عليها ونايم على السيره. انا؟ لا انا، لانه الطحين بالمنام رزقه وانت عم تقول قاعد عليهم وهو عم يكتر ما شاء الله، عم تصغر، شو شايلهم لكبرتك؟ خلص خلص، هذا اصلا مو تفسير ومناماتك كلها مخبصه، تفسيراتك اصلا كلها مخبصه. ايه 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 حركات ابن نجيب لا تبطلها. لمين مخبيهم؟ بس بدي افهم لمين. هي حركات الجربره ما بدك تبطلها، خليك مدكن عليهم لشوف لايمتى ان شاء الله بياكلهم الدود يا رب.